السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بكم. أنا جيهان ودي قناتي شغل يد وجيهان أنصاري. بنتعلم مع بعض في الفيديو النهاردة مفرش الكروشيه بكل تفاصيله، وزن الخيط، كمية الخيط قد إيه، والإبرة، سمك الخيط، التفاصيل كلها، كام سنتي قطر المفرش. كل تفاصيل المفرش بنعرفها في الفيديو بإذن الله، وفي أجزاء جاية بالنسبة لتفاصيله. كان في سؤال سألناه الحلقة اللي فاتت، وكان بيقول: ما هي أسماء سورة الفاتحة؟ والإجابة كانت أم الكتاب، السبع المثاني، الشافية، الكافية، الواقية. تمام. إجابة إجابة السؤال قلناها، وهنقول السؤال بتاع الحلقة النهاردة: ما هي السورة التي تسمى قلب القرآن؟ ما هي السورة التي تسمى قلب القرآن؟ إن شاء الله نقدر مع بعض نجاوب على الأسئلة، ونبدأ مع بعض نشوف فيديو النهاردة ونقول بسم الله. بنبدأ مع بعض من الخطوة دي، وهنقول ده 16 في الأول، وده تاني دور 32، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، ونيجي في الدور 11 هنعمل ايه؟ بنيجي هنا في الدور بتاعنا، احنا عملنا هنا اتنين عمود. باجي انا في العمود اللي ورا هنا، بدخل فيها لحظة، بعمل منزلقة وبسيب ايه العمود الاولاني، وبطلع 1، 2، 3، وبدخل هنا وبعمل فوق كل عمود عمود. تمام. عشان ما اطولش عليكم همشي شويه العواميد لغايه ما اجيب الجزء ده وهقول لكم. بعد كده انا وصلت للاخر هنا، وهبدا اعمل العمود اللي قبل الاخير. وفي الجزء ده انا بسيب العمود ده مش بشتغله، وبطلع بالسلاسل 1، 2، 3، 4، واخد الخيط وباجي على الوحده التانية برضو، بسيب اول عمود وادخل في تاني عمود. تمام. وبشتغل العواميد فوق كل عمود عمود. يبقى دي الخطوة بتاعتي بتاعت السطر دوت، ان انا بكل عمود اسيب عمود من الناحية دي ومن الناحية دي، وبعمل 4 سلسلة، وبكمل العواميد بالشكل ده. تمام. هكمل انا بقية السطر وهرجع لكم تاني. كده خلصنا السطر ال11. تمام. وبنقفله 4 سلاسل، وباجي هنا واعمل منزلقة. تمام. برضو بعمل نفس الطريقة، وبدخل في العمود اللي وراها بعمل منزلقة، عشان برضو بنقص عمود واطلع 3، وبدخل فوق كل عمود بعمل عمود. تمام. فوق كل عمود بشتغل عمود ولفة كده. هكمل لغاية ما اوصل للجزء الاخير من العواميد. كده وصلت لاخر السطر، وباجي هنا في 2 عمود، باجي قبل العمود اللي قبل الاخير ده وبشتغل فيه. وطبعا العمود ده انا بسيبه، وبعمل هنا في السطر دوت 5 سلاسل، 2، 3، 4، 5، وبرضو بنقص هنا، بدخل واسيب ديت وادخل في العمود اللي وراها. تمام. يبقى التنقيص كده معانا زي ما انتوا شايفين. بمشي كده على طول السطر، بنقص عمود يمين وعمود شمال، زي ما زودت في السطور اللي فاتت. السطور الجاية انا بنقص فيهم، بمشي كده للاخر، وزي ما انتوا شايفين اهو 5 سلاسل. تمام. تيجي هنا بتطلع بايه؟ بنفس الترتيب اللي هو يعني لو زيادة، فعشان كده كل الزيادة اللي انتوا شايفينها دي هتتقل وهتروح معاكي، ومش هتبقى في زيادة خالص، وهيطلع الرسمة الهندسية بتاعتنا زي ما انتوا متوقعين، هتطلع مظبوطة. تمام. هكمل بعد كده، وبنقص يمين وبنقص شمال في كل الوحدات، وبعمل 5 في النص، وهرجع لكم تاني. هاجي هنا للسطر ال13، وبرضو بعمل التناقص بتاعي، لان بعمل عمود وعمود. باجي هنا بعمل منزلقة، عملت 1، 2، 3، 4، 5، بعمل منزلقة بالشكل ده. وباجي كمان بدخل منزلقة كده على العمود التاني، وبطلع 1، 2، 3، وبشتغل فوق كل عمود عمود هنا، كل عمود عمود. تمام. لغاية لما اوصل
العمود اللي هو قبل الاخير، فوق كل عمود عمود زي ما انتوا شايفين كده. تمام. باجي هنا في العمود الاخراني اهو، وبعدين ببدأ اعمل الغرزة بتاعتي في النص هنا. هاجي في الغرزة اللي في النص هنا، وقبل ما اجي عندها بعمل 1 2 3 4 سلاسل، وبعد 1 2، وفي التالتة هنا بعمل 1 2 3 4 عمود بلفة. تمام. وبعدين 1 2 3 4 سلاسل، وباجي هنا بسيب عمود وادخل في العمود التاني كده، وهعمل عمود بلفة على كل العواميد دي. تمام. مش هطول عليكم، هعملهم واجي وصلت للعمود الاخراني واشتغلته بالشكل ده. وبعدين 1 2 3 4، وجيت هنا في النص 1 1 2، في الغرزة التالتة هنا عملت 4 عمود بلفة، 3 4. تمام. و4 سلاسل 4، واجيب عملت 6 عمود، عملت في العمود التاني. تمام. وبمشي برضو فوق كل عمود عمود. يبقى الخطوة دي اهي، بصوا بدأت تبان معايا الرسمة. وبدأت هنا في الخطوة دي اعمل ايه؟ اعمل ال4 سلاسل دول، 4 عواميد دول. تمام. بكمل انا كل الخطوة، كل داير ما يدور واجيلكم تاني. وصلنا هنا لاخر السطر بتاعنا. تمام. وبدأنا نطلع بمنزلقة في الايه، في العمود دوت. هاجي في العمود اللي ورا وبعمل منزلقة برضو، وبنقص كده عمود واطلع 3 سلاسل، واشتغل فوق كل عمود عمود. تمام. فوق كل عمود بعمل عمود بالشكل ده عشان اوصل لايه، للغرزة الاخرانية من العمود الاخراني. وهنشوف هنعمل الرسمة اللي في النص ازاي، لان كده احنا عرفنا ان احنا بننقص عمود يمين وعمود شمال من الغرزة بتاعتنا. يبقى الفكرة كده وصلت ليكو. تمام. بعدين اخر عمود اهو انا بشتغله، طبعا بسيب العمود ده. باجي هنا في السلاسل دي، لبداية السلاسل دي، وبعمل 1 2 3 4 5 من السلاسل. وباجي هنا قبل الغرزة بتاعت ال4 مواعيد بعمل 3 عمود بالشكل ده، 2 3، وبعمل عمود رابع في العمود ده. تمام. بعدين بعمل 2 سلسلة، وباجي الناحية التانية بشتغل العمود الاخراني، وباجي هنا في السلاسل بعمل 3 عمود. يبقى كده عندي 4 عمود بلفة. بطلع 1 2 3 4 5 سلاسل، وباجي هنا بسيب عمود وادخل في العمود اللي وراه وبعمل عمود بلفة. تمام. وطبعا بنقص العواميد زي ما انتوا شايفين، بدخل على العواميد ومش بعملها كلها، بسيب العمود الاخراني مش بشتغله. تمام. فوق كل عمود بعمل عمود، كل عمود عمود بالشكل ده. العمود الاخراني قبل الاخير يعني هو ده بشتغل. بطلع 5 سلاسل، 3 4 5، وباجي هنا بعمل 4 عمود قبل الوحدة، 3 في السلاسل والعمود الرابع فوق العمود. تمام. 2 سلسلة العمود الاخراني، وفي السلاسل بعمل 3 عمود بلفة، 2 3. يبقى كده احنا عملنا 4 يمين و4 شمال. تمام. 5 2 3 4 5 سلاسل، واجي هنا اسيب العمود الاولاني وادخل في العمود التاني بالشكل ده. يبقى الفكرة كده وصلت اهي. بشتغل 4 يمين و4 شمال زائد 5 سلاسل. تمام.
واخدين بالنا من التناقص بتاعنا بيبقى عامل ازاي، وكمان الزيادة بتاعة المفرش بدأت تقل معانا وتتراجع طول ما احنا ماشيين. هكمل بقية السطر وهرجع لكم تاني. انا كده وصلت للجزء الاخراني من شغلي ومن السطر بتاعنا، وهعمل المنزلقة في العمود الاولاني اللي انا اشتغلته. بدخل في العمود التاني بمنزلقة برضو، وبطلع 1 2 3، وبسيب طبعا سبت عمود، فبشتغل فوق كل عمود عمود بالشكل ده. وزي ما عملت طبعا في الاجزاء اللي فاتت، فبشتغل نفس الشغل بتاعنا، بسيب عمود اولاني وبسيب عمود في الاخر وفي الاول. يعني بمعنى انا كده عملت العواميد بتاعتي وجيت هنا، او ده اخر عمود فاشتغلته، بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6، وده السطر ال15. تمام. السطر اللي قبل كده ال14. اجي هنا وبعمل نفس الغرزة بتاعتي، وبعمل 3 سلاسل في 3 عواميد في السلاسل هنا، وعمود فوق العمود دوت عشان نثبت بس، وبعدين 2 سلسلة، وباجي فوق ال2 سلسلة اللي في النص هنا وبعمل 4 عمود. احنا ممكن نعمل 1 هنا، وبعدين 2 في النص هنا، بعدين 1 هنا كمان. تمام. وبعدين 2 سلسلة، وباجي في الاخر هنا وبعمل عمود، وباجي هنا وبعمل 3 عمود في السلاسل 3. يبقى كده 4 عواميد، وبعدين بطلع 1 2 3 4 5 6. تمام. وباجي على الغرزة بتاعتي بتاعت العواميد، وبسيب عمود يمين وبدخل في العمود التاني. تمام. وبطلع على العواميد فوق كل عمود بعمل عمود بالشكل ده. فوق كل عمود بطلع اعمل عمود، وبرضو في الاخر بسيب العمود الاخراني دوت، وبطلع 1 2 3 4 5 6، وبدخل هنا وبعمل 4 عمود، 3 في السلاسل، وفوق العمود هنا بعمل عمود يبقوا 4، 2 سلسلة فوق العمود الاخراني بعمل عمود، و2 في النص هنا عمود، وعمود الرابع بيبقى كده، بعدين 2 سلسلة، وباجي هنا برضو بشتغل العمود الاخراني، 3 في السلاسل، 3 عمود 3، بعدين 6 2 3 4 5 6، وبدخل برضو في العمود التاني بالشكل ده. تمام. بمشي كده لغاية اخر السطر بالطريقة دي. المفرش 3D في منتهى الشياكة وجمال، وهيوضح معانا بعد كده. هخلص السطر وهرجع لكم تاني. كده خلصنا الدور ال15 وعملنا المزرقة بتاعتنا بالشكل ده، وبرضو بنيجي نعمل الدور ال16، بنسيب العمود ده وبنعمل منزلقة في العمود التاني، وبطلع 1 2 3، وبدخل كده واشتغل في كل عمود عمود 3 4 5 6. تمام. 2 4 6، بطلع هنا 1 2 3 4 5 6 7، وباجي هنا وبعمل 3 عمود في السلاسل، وفي العمود الاولاني من ال4 دول بعمل عمود بلفة، 2 سلسلة، بدخل هنا واعمل ال4 عمود بالشكل ده، وفوق العمود هنا عمود، 2 سلسلة، بدخل هنا برضو اعمل عواميد بتاعتي 2 3
4 هنا، 2 سلسلة، واجي هنا اعمل برضو 4. ادي اول عمود، 2 3 4، والسلاسل 1 2 3 4 5 6 7، وباجي هنا وبدخل هنا عمود دوت وبعمل عمود بلفة، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود، 6 عمود بلفة، بعدين 7 سلاسل، 2 3 4 5 6 7، وبعيد الرسمة بتاعتي والغرزة بتاعتي اللي هي عبارة عن 4 عمود في كل خطوة كده بعملها، وبعدين 2 سلاسل و4 عمود هنا لغاية لما نخلص الرسمة بتاعتنا والباترون بتاعنا في الجزء دوت، بنمشي بيها خطوة بخطوة. تمام، دي الشكل بتاعي بالشكل ده اهي. هكمل انا السطر وارجع لكم تاني. نيجي اخر السطر وبندخل نعمل منزلقة في اول عمود. تمام، اشد شوية وبعد كده انا كده قفلت السطر بتاعي. تمام اهو. هكتفي انا بالقدر ده من الفيديو، وان شاء الله نتقابل على خير في الجزء الثالث من الفيديو. اشوفكم بخير والى اللقاء، ومع تحياتي جيهان انصاري.